هذا المعرض هو دولي واحد، يعني احنا بدينا même كانت الطبعة الاولى، mais on a préféré commencer par un salon international. علاه؟ باش راح يكون هنا تبادل خبرات، يعني حتى ولا اليوم احنا عندنا هذه الصناعات، وانما تبادل الخبرات هو جد مهم بالنسبة للشركات تاعنا ولا تاعهم، parce que باش هنا نتلاقاو les opportunités، يعني الشركات اما كانت محليه او اجنبية راح يكونوا فيها des opportunités d'échange mais aussi d'investissement. هذا هو الشيء الهدف منه اليوم، ان نطور الاستثمار في الجزائر في هذه المجالات. الشركة تاعنا مختصة في صناعات البلاستيكية وتحويل البلاستيك وكذا، دخلنا في مجددا دخلنا في صناعة الملونات البلاستيكية اللي هي ال masterbatch، واللي هي مهمة كثيرا في عملية التحويل البلاستيكي. جينا لهذا الصالون ان شاء الله باه نلقاو افاق جديدة واسواق جديدة وكذا، نلقاو ثاني موردين جدد. Par rapport la participation تاعنا، نحوسوا نعرفوا المنتوج تاعنا ونحوسوا نشوفوا واش كاين exactement في ال domaine هذا، باش نشوفوا الا كان قدرنا نزيدوا نروحوا بعيد. عندنا طموح باش نروحوا ل d'autres domaines si c'est possible.